السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، وراني نسمع، راني نشوف في عبوجة مسكين. شوف عبوجة معروف عند الجمهور العباسي، راه عبوجة مسكين. Ça va عبوجة مسكين راه يكبر. الساعة تشير 28. اليوم حال شباب، جو ربيعي ما شاء الله. اليوم السادس من رمضان، قريب سيمانة. شوف سبحان الله الوقت كي le temps passe vite. انا اليوم صبحت vraiment claqué، صبحت عيان، ماشي مانيش عارف بالك ماشي. البارح تاني تمشيت شوية، شفتوني شات مشيت، ما خليت منا، ما خليت Maraval، ما خليت la Bastille، ما خليت. عاودي صبحت عييت، حسيت بها البارح كي صليت، حسيت بها. داري امنوني قهوة وما شربش البارح، داري نروح القهوة ندير قهوة، والله ما قديت. دخلت صليت ودخلت للدار direct، عييت. مانيش عارف من داك، راك تعرف ال corps تاع بنادم تانيك des fois كي تعيا ما تصاي. Alors vraiment صبحت vraiment عيان. اليوم راني خدام، اليوم شاو اليوم 3 mardi، راني خدام. لا قدر اللي راه خدام كيما انا، نوضة تاع الصباح راه جاي vraiment واعرة، parce que ماناش نرقدو بكري، ما راناش نرقدو بكري. البارح انا تما سكرت، تعرف وقتاش كانت الساعة؟ كانت بالك 11:30 ولا. جا plongé ريحت معاه شوية، هذاك لا كنت عيان vraiment عيان، ريحت معاه شوية ومن بعد كي راح كانت 11:30 ولا، ومن بعد سكرت وعاودت نط، كانت 1:30 ولا، عاودت فطنت. ايا من تما وانا قاعد حتى 3:30 تاع الصباح ولا شحال. Donc راه دروك 28، تعرف باش نط بال كيسموه بالبونيه، راك فاهم عرفتي كيفاش. Bon هذه هي و les DZ، ما غاديش نطول عليكم اليوم. بغيت toujours تقعدوا، باش toujours تقعدوا contact مع المدينة تاعكم، باش تشوفوا بالعباس صباحا منا نوريكم بالعباس ان شاء الله. Je vais essayer هاد الايامات نفيلميكم شوية مدينة سيدي بلعباس l'après-midi، كيما من درنا البارح من جيت من الوهران ما طحطاحه، نسيي نفيلميكم شوية، نديكم منا شوية centre-ville، نروحو شوية سيد جلالي، ندورو شوية الاحياء، راك فاهم العفسة كيفاه، كي يكون عندي الوقت bien sûr les DZ. راك تعرف دوك كيما اليوم راني خدام، اليوم الخدمة ومن بعد دوك تاني كي نشري واحد الصويحات، donc نسيي نقصر معاكم تاني كيما tout à l'heure. قلت لكم انا نبغيكم تقعدوا toujours en contact مع المدينة تاعكم، تشوفوا الصباح كيفاش الحي راها، لا كان سميشه الحال كيفاش راه، الطقس راها كيفاش راه، لا كاين برد ولا كاين حمى، فاهم؟ تقعدوا toujours en contact. Et c'est pour ça ندير هاد la vidéo هادي على matinée، وانا نقول لكم تاني صباح الخير les DZ تاني، باش نقول لكم نهاركم مبارك ونقول لكم بلي رانا bien، راك تعرف. و اش نقول لكم les DZ، دوك ما نطولش عليكم، نقول لكم à tout à l'heure. دوك بالسياسة تاني كي نخرجوا كلش نزيد نقصروا شوية ensemble. OK les DZ، هيا à toute، السلام عليكم. واحد راه داير ال deuxième étage. اه. لا قال غير من ديك البلاصة. نديروها نديروها. À chaque fois قلت لها راه راها دايرة. ان شاء الله. راك راه فيها المرض، فيها الصوالح، فيها المشاكل، فيها علاش ما عادش تفتح بالك فيها. ربي راه يقول لك ارحم خوك ويرحمك انا. ما عندهمش القناعة، القناعة ما كانش عندهم لا قناعة لا والو. زعما رمضان وكان البطاطا انت تبيعها ب 5000، ياك؟ واه. مالك ابني غير روحك. بسم الله الرحمن الرحيم. مزيان هذا ال système. وراه le même ابغى يدير في عند الحيطان. بصراحة عندها ال système داير كذا. بركة بركة. انا على بالك نبغي الوطن تاع بكري كيما هكا. او انا نموت على هذيك الوطن. الجغرافيا هذيك تما نعاودوا للوطن. واه. كي يجيبوا الوطن كنت يعاودوا هكا، انا كنت ندير، قبل انا كنت غير يجيني عندهم غير نتفرج. الشات تاع بكري يا خويا فيهم شارم، الرشقه تاعهم تاع الباب، شوف الاخر عندهم رشقه spéciale. في الموتور في كلش كلش، هذاك غير كرتون. عاود يقعد تحل الموتور تاع جديده، تحل الموتور تاع الواقع ما ما تعرفش هادي دروك des fois. كي jetable كي يجوي. كي jetable تبدا عندي fois نتفرج هاك مجمع على l'auto ولا تطبق. طبق. وتطبق. هذيك اللي كنت تحتها تاع بونيا. هذاك شنو démarreur شنو؟ تاع هذه تاع النايم، قلت لك راه. نيمار. هو راح لي قلت لك حليته. خاصني هذه كحلة. شايلو. هذيك الكحله هي اللي هي اللي راحت. الباكا وين داوها؟ انا اور ولاية هذه هنا. واه قول عاودي هنايا انا وقربت وكان بكري كنا صغار حنا، كنا نجيو نزورو هنايا. عاد نجيك بعيد. كنا صغار حنايا، كنا نجيو مع الشيبانيه، ايوا ونجيو نجيبو معنا التشين وفي الخلا التشين وكلشي نجيو، كانت النية كنا نزورو. كنا نجيو نزورو حنا normal هنا، نجيو نريحو هنا في المقابرة زعما يزوري. surtout كي كان الحال كيما هكا جو ربيعي، والله لا كنا نجيو هنا المقابره، ندخلو نزورو هنايا فوق العشية. سموه والله كي كنا نجيو. واه واه. نقول لك تعب. واه واه. كانت النية. واه نقول لك الله كان يبان بعيد. دروك كون تجي تزور كيما هكا، تدخل المقابرات تريح تزورها، يقول لك هادو الناس هبلوا. حنا كنا نجيو نريحو نزورو. المقابرة قاعد في الوسط. قاعد في البلاد. يا حسرة وقت الزين. مع مواليه. مواليه اللي فات. oui. ما يولوش. حنا يقول لك العام اللي يروح خير من اللي يجي. oui. مروا منا. لا لا نيشان راه نيشان. انا جبت واحد وراني وتلفت. هنا البنكة هذه. هذه البنكة كانت البنكة اللي قاشوها في الخلا. شتا البنكة في الخلا هذه مساكين. غير هنا هذه. هذه مساكين كاين النساء راهم يجوا هنا يخلصوا غير هنايا. قلت له باغي هذا تاع حساب دارها باش يقولوا لهم روحوا يزرموها. ما تلقاش قال خير في لازم. الله يحفظك. امين. صحة فطورك. الله يسلمك. صحيت بارك الله فيك، الله يجازيك. voiture طلعتها نيشان كركم. قصرت معكم les DZ، غير بغيت نوريكم l'auto كيفاش دايرة، فاهم؟ كلش طاير كلش طاير. قلت انا حبست يا محاينك، شتا كي حبست نوضها غير بالخيطان. انا قلت هاي حبست، قلت قعدنا هنايا كركو ابيغ لا اس. Les DZ, ils sont très forts. Oh, ils sont très forts.